مبروك. مش كيف الشغل من النهار الاول تو احنا برده قريب تجيني في وجهي. والشريمه مريقله ربي يستر في هذا العام 17 ساعة صيام، نشبع نوم حتى ننتان، والمغرب مازال ما يبان. في رمضان راني نقول لكم نهار خذوني خير لكم، الدنيا راهي تدور بيا، كرشي راهي تستر عليا. كي نهبط للسوق العشية نولي نسخف عيلولية، من كل حاجة نشري حية باه نصبر روحي شوية. أنا في المغرب تفرح عيني كي روح اللي مدير فيني، يلجوع باي باي يخطيني، الميدة راهي ملت لي عيني. زيد نخدمها في خيمة جبوبي، نشرب وناكل مكتوبي، خلي نمسح كل ذنوبي، أنا يا شره مغلوبي. القصيدة لحنها علا وزادت حفها حسني والله، في صعد لها وكملها وللصيمين اهداها والله. رمضان السنة ان شاء الله يعقب علينا بالخير والبركة. وسعيدة اختي، العام اللي فات والله ما وقفت عليا وما جاتني، والله ما تدقني عثره عندها وما تجينيش هي الاولى. وهذا الراجل مش حينوض، ما يخرج، ما يصرفنا، ما يروح للسوق، ما يشري لنا كيلو لحم نبنو بيه، نهار كامل مشلق لي في الدار. يا راجل نوض السحمه ونعل الشيطان، نوض يا راجل هيا والله نروح لل climatiseur. وشي هذا؟ وشي هذه السخانه هذه؟ وش تي راح تريسيتي ولا؟ هو يجي رمضان وما يبداو يديروا في الخيوط وفي les câbles، وش هذه المصيبة هذه؟ هذا السنة الغاز هذوك نروح في البيع هذه. انا اللي طفيت ال climatiseur. كيفاه؟ الصح في وجهك وتقولي فيها رمضان رمضان طفي عليك climatiseur. اجربي ذابه ان شاء الله وعقرب شابه. والله يا سيدي دور يجي ال climatiseur غنطلقك ونخليك في الرواد الدوري ولا ما تعرفينيش. وش بيك الشومي نهار الاول تلوحني بفرده قريب تجيني في وجهي. يا فرده قليله عليك، الجاية نتيري عليك بفوشي مش نجيك في وجهك، وجهك هذا ما عادش كاين، طول نفلق لك وجهك طول، تعود من الرقبة تجي direct عينيك ما كاينش وجهك. ارقد ارقد ان شاء الله ترقد ايامك. ايامي هي راقده، هي راقده ايامي من النهار اللي ديتك انت، ايامي راقده، كاش ما نضت لي ايام انا، فهمتي؟ روحي ان شاء الله تتفلق فيك البرمة تاع الطياب، بركة هذا رمضان وبركة السامعين، ان شاء الله تتفلق وتشوط لك وجهك، تجي ديري جاري ديري مرقه، تجي ديري فريت ديري اومليت، تجي ديري هذاك، اذهبي ذهب ان شاء الله من النهار اللي ديتك ما شفت لا ربح لا خير. اوف لا حول ولا قوة الا بالله. وزيدي هذه لا حول ولا قوة الا بالله تقولي فيها عليا. ايه يا سيدي نستغفر ما نستغفرش. مبروك مبروك يا سيدي، نضربوا دوره للسوق يا سيدي. راهي عيط لك الراجل لبرا. اقطعي النفس يا خنتي، خليه ينبع وحده وكاك دوك يروح. اذا راني ما مشيش حتى نخرج معاه، قاعد كعترش القايله 12 في رمضان وخارج، وين رايح وين طاير؟ السواق مفرميه الدنيا كل مفرميه. اسمعي ورحت لكم وانت تلفزيون وراح. هاي قدامك تحت المخدة. ايوا قولي لي وهذه جودة أكبر وين تلعب؟ زي ألوان. هذا ما بقى لك غير المسلسلات. شو عم تعمل جلالتك؟ لسه هلا ارجع، معقول؟ اليوم ما حدا بيقدر يتدخل بيناتنا. نوض نوض يا راجل نوض. وش كاين؟ وش كاين هذا تخلعي فيا؟ وش كاين؟ يا راه يد النوض، قلت لك نوض من صباح نوض فيك ما تفهمش. ذي المغرب وش طيبتي؟ وش درتي؟ وش نصبتي؟ هاتي هاتي ازربي لي هاتي، خليني راني ميت بالشر. درت لك جودة. هاتي بارك جودة، وين جودة هذه؟ جودة اكبر ما عرفتهاش، يا plat جديد روعه كبيرة. هيا هزيني من تمسخير تاعك، هاتي واش طيبتي خليني نقول لك المصورني راهم يتفلقوا. الوقت اللي كنت نقول لك نوض اصرف كنت تتفرج في جودة اكبر، يروح لجودة يطيب لك. ها؟ اخليا يسمى درك عاد تصوميني خطرتين في النهار يا والله يا راسك الليل ناكلو والله نشرط روحي هنا. ربي يستر في هذا العام 17 ساعة صيام، نشبع نوم حتى ننتان والمغرب مازال ما يبان. في رمضان راني نقول لكم نهار خذوني خير لكم، الدنيا راهي تدور بيا كرشي راهي تستر عليا، كي نهبط للسوق العشية نولي نسخف حيلوليا، من كل حاجة نشري حية باه نصبر روحي شوية. أنا في المغرب تفرح عيني كي روحي اللي مدير فيني، يلجوع باي باي يخطيني الميدة راهي ملت لي عيني، زيد نخدمها في خيمة بوبي نشرب وناكل مكتوبي، خلي نمسح كل ذنوبي أنا يا شره مغلوبي. القصيدة لحنها علة وزادت حفها.